السلام عليكم. معكم استاذ منير شبوة، استاذ اللغه الفرنسيه. صح عيدكم ان شاء الله تكونوا عيدتوا بيان. نواصلوا في السلسله تاع الدروس تاعنا. اليوم نشوفوا الدرس السادس اللي راح يحكي لنا على لا سوبجيكتيفيتي ولوبجيكتيفيتي ولا لوبجيكتيفيتي لا سوبجيكتيفيتي. الوغ ليكيب هذا الدرس هذا عنده بزاف ما طاحش في الباك من 2014 نورمالمون ما طاحش في الباك. دونك ممكن هذا العام يبوزيوه في الباك. وهذا الدرس هذا لجميع الشعب ويقدر يطيح في البروجي 1، يقدر يطيح في البروجي 2، يقدر يطيح في البروجي 3. دونك الدرس هذا يشتركوا فيه جميع الشعب وجميع المحاور. الوغ لوبجيكتيفيتي هي الموضوعيه، لا سوبجيكتيفيتي هي الذاتيه. الموضوعيه معناتها الكاتب ما يدخلش في النص تاعو، ما يعبرش على لي سونتيمون تاعو، على لي زيموسيون تاعو، ما يعبرش، ما يعبر على والو، يسلط الضوء على الحدث التاريخي ولا على ليستوار ولا على نامبورت كوا بلا ما يمد لنا الراي تاعو، بلا ما يمد لنا، بلا ما يقول جو، بلا ما يقول موا، بلا ما يقول بلا ما يبانش، ما يكلوفيش روحه، ما يدخلش روحه. هكذا ليكيب صح. وعندكم الذاتيه واش معناتها؟ نسي نبسط لكم الدرس بطريقه سهله باش كاع الناس تفهم. الوغ لوبجيكتيفيتي ولا سوبجيكتيفيتي الذاتيه هي حضور الكاتب في النص. حضور الكاتب في النص بدو فاسون، سواء يكون بطريقه مباشره ولا بطريقه غير مباشره. المهم دوك نعاودو نقولوا لهم كي يطرحوا لكم السؤال في الباك ولا كيفاش يطرحوا لكم السؤال في الباك، راح يقول لك ومعلومه برك صعيب بالبزاف باش ما يدخلش الكاتب في النص تاعو. صعيب بالبزاف. Alors l'auteur s'implique nettement dans son texte, relever 4 marques de subjectivité. معناتها راه يقول لك الكاتب راهو دخل بوضوح في النص تاعو، تما راه يقول لك بليك ما راهوش موضوعي، راهو ذاتي. Donc il est subjectif, l'auteur est subjectif. Donc l'auteur s'implique. في بلاص s'implique تقدروا تلقاو كلمات واحد اخرين. مع العلم ان هذا الدرس راهو مشروح ومفصل بالصماطه في الملخص ديالي، بالصماطه حتى تقرا صح. Alors l'auteur s'implique nettement dans son texte, relever 4 marques de subjectivité. اجبد لي 4 مارك، 4 أدلة يدلوا بالليك على الكاتب هذا راهو ذاتي، راهو يستعمل في لا سوبجيكتيفيتي. ولا يقول لك l'auteur est-il présent dans le texte, justifiez votre réponse. alors يقول لك l'auteur est-ce que راهو présent، تقول oui ولا non، oui ولا non. oui راهو objectif. قال لك l'auteur est-il présent dans le texte، plutôt oui راهو présent راهو subjectif. ولا تقول non il est objectif. جوستيفي فوت ريبونس. علاش؟ عطي له دليل واحد برك، واحد من الادله اللي راح نشوفوهم دوكا. الوغ قلنا لوبجيكتيفيتي الكاتب ما كاشو، يسيفاس، يجبد روحو، يلي نوتر، داكور، ما يتدخلش. شوفوا دوكا لا سوبجيكتيفيتي. لا سوبجيكتيفيتي فيها زوج انواع، وما يهمش هاد الانواع هاد زوج انواع راح نديروهم دوكا، ما يهموش كاع، ما يهموش، خاطر السؤال ما راح يطيح على هاد لي دو كا تاع لا سوبجيكتيفيتي. عندنا لا سوبجيكتيفيتي اكسبليسيت لا سوبجيكتيفيتي امبليسيت. الوغ لا سوبجيكتيفيتي اكسبليسيت معناتها الكاتب راهو حاضر في النص تاعو بوضوح بطريقه مباشره. الوغ شوف تلقى جو، جي ابوستروف مون، ما، مي، مو، ام apostrophe nous, moi, notre, le nôtre, nos, la mienne, le mien, les miennes, les miens. اعرف بليك الكاتب راهو حاضر في النص تاعو. ما تهمكش الاكسبليسيتي هذه اللي هنايا، الاكسبليسيتي باردون، ما تهمكش، داكور، ما تهمكش اذا راهو اكسبليسيت ولا امبليسيت. بون تلقى في النص راهو عندك نص posez لكم هذه لا كيسيون. l'auteur est-il présent dans le texte, justifiez votre réponse. تلقى الكاتب ينوي يقول جو، يقول تلقاها في النص هكذا، جي ابوستروف وحده برك. وفي الكلمه الاخرى باغ اكزومبل ولا لافون ديرنيي مو تلقى جي ابوستروف، لافون ديرنيي مو دو تكست تلقى جي ابوستروف. اعرف بليك الكاتب راهو بريزون في النص تاعو. هذا جي هذا هو دليل بليك الكاتب راهو في النص تاعو. دونك نقول وي l'auteur est présent, justifiez votre réponse pardon. L'utilisation du pronom je ولا جي، داكور. هذا ما كان سيدو، هذه هي الحكايه صح. لو كان يكون الكاتب ما يكونش بريزون، نقول نون
il n'est pas présent. علاش absence d'indice de subjectivité ou la absence de modalisateur ou la absence de marque de subjectivité. هذا ما كان هذا واش تقول. Donc هادو ce sont les indices explicites. Je vous donne les indices implicites. Les indices implicites معناتها هنا رانا الكاتب راهو حاضر بطريقه غير مباشره، راهو حاضر بصح ما يبانش. الوغ تبع معايا. اول حاجه اللي تركزوا عليها هما لي موداليزاتور. لي موداليزاتور عندكم لي زادجيكتيف اي لي زادفيرب، هادو ركزوا عليهم بالبزاف. كيكون عندكم في النص ان سول ادجيكتيف واحد برك يكفي، ولا ان ادفيرب تانيت واحد برك، اعرب لك الكاتب راهو بريزون في النص تاعو. باغ اكزومبل نلقى كوراجو سي ان تيرم بوزيتيف، ولا malheureusement c'est un terme négatif. Donc les modalisateurs huma les termes, les mots positifs et négatifs, les termes amélioratifs et péjoratifs. D'accord? الكلمات السلبية ولا الكلمات amélioratif الإيجابية و dépréciatif ولا péjoratif السلبية. صح. زيد. donc كي تلقى واحد من هادو واحد برك يكفي. صح. عندك les expressions d'opinion. تعابير الرأي. كي نقول par exemple à mon avis déjà هو راه فيه mon. d'accord. selon moi هادو تعابير الرأي. ولا عندك les verbes d'opinion. je pense, je crois déjà هو فيه je. هكذا. je pense, je crois, j'estime etc. عندك تاني le futur. 4 temps de conjugaison. Le futur, le conditionnel, l'impératif et le subjonctif. هادو يعبروا على حضور الكاتب في النص. علاش؟ باسكو القيم تاعهم يعبروا على la certitude et l'incertitude. يعبروا على la certitude l'incertitude، على اليقين وعدم اليقين. كيما الفيتور اليقين راني سور بليك العفسه هذيك حتصرى. لو كونديسيونيل سي لانسيرتيتود، عفسه ما رانيش سور منها، peut-être je ne suis pas sûr. d'accord. l'impératif يعبر على الامر. alors الكاتب كي يستعمل الامبيراتيف في النص تاعو راه يعبر على امر، او يعبر على او يمد لك في امر، او يمد لك في اون كونسين، او يمد لك في ان كونسين، شو راه يخاطب فيك. لو سبجونتيف كيف هادو راح نشوفوهم. لامبيراتيف سبجونتيف راح نشوفوهم في البروجي نيميرو 3. الوغ لو سبجونتيف هذا يعبر على لوبليغاسيون، حاجه لازم ديرها، شغل هنا راهو يخاطب فيك الكاتب. صح. دونك واش كاين تاني؟ عندكم تاني لا بونكتواسيون. لا بونكتواسيون كي تلقى باغ اكزومبل في النص ان بوين ديكسكلاماسيون، بوين دانتيروغاسيون، لي بارونتيز، ان مو سوليني، التسطير، تلقى لي 3 بوين، تلقى ليكريتور اون غرا، تلقى ليكريتور ايطاليك اللي معوجه. هادو يعبروا على تاني حضور الكاتب في النص. دونك نتوما ما تهمكمش هذه اكسبليسيت و امبليسيت، ما تهمكمش كاع. انت كي يقول لك روليفي 4 مارك دو سوبجيكتيفيتي، تقدر تلقى جو، تقدر تلقى ان ادجيكتيف، تقدر تلقى ان ادفيرب، تقدر تلقى بوين ديكسكلاماسيون، اكتبهم له في 4. و سي با لا بان تقول له بليك هذا برونون بيرسونيل كي تحط لي مارك دو سوبجيكتيفيتي، سي با لا بان تقول له سي ان برونون بيرسونيل ولا سي ان ادجيكتيف. لا اعطي له الكلمه ولا اعطي له الانديس اللي لازم. نشوفوا ان اكزومبل باش تزيدوا تفهموا تري بيان. regardez je suis contre la guerre، راني ضد الحرب. هنا الكاتب راهو سوبجيكتيف دو مانيير اكسبليسيت بوضوح، راهو استعمل لهنايا جو، خلاص باين هنا واضح بليك لوتور، دونك نكتب له لهنايا اون مارك جو. هكذا صح. دوكا نشوفوا لا دوزيام فراز. مسعود ان كوراجو سولدا كي افرونتي لي طالبان تو لي جور. مسعود ان كوراجو، شو معناتها كوراجو؟ شجاع. ان كوراجو سولدا كي افرونتي لي طالبان تو لي جور. يا خويا انت اللي كتبت هاد لا فراز، ما كانش لازم عليك تقول لي بليك مسعود كان كوراجو، ما يهمنيش فيه هنايا. قول لي مسعود ان سولدا كي افرونتي لي طالبان تو لي جور. ما كان لا تشبح لي هاد مسعود هذا، ما كان لا تشبحوا لي. دونك لو كان نحيو كوراجو، يولي لو ديسكور لهنايا كيفاش يولي الكاتب، كيفاش يولي اوبجيكتيف، يولي موضوعي لهنا، تولي الموضوعيه لهنا. هكذا ليكيب الكاتب يولي موضوعي. دونك كي زدنا هاد لادجيكتيف ولات لا فراس تاعنا فيها لا سوبجيكتيفيتي. فوالا ليكيب، جيسبر كو فهمتوا هذا الدرس، سيتنبسطوا
ديروا الماكسيموم. دونك ان شاء الله نتلاقاو تري بيانتو ان شاء الله. وراجعوا كاع الدروس قبل ما تشوفوا هذا، زيدوا راجعوا الدروس اللي راني حاطهم في لاشين تاعي، ونتلاقاو ان شاء الله نورمالمون الا كتب ربي غدوه ان شاء الله اون اوتر فيديو، ونواصلوا الدرس مع الدرس السابع ان شاء الله. بقاو على خير، بسلامه وتهلاو.